عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زبنائنا الكرام، تبارك الله عليكم، تحياتي لكم جميعا. معكم ياسين من صفحة Store Planète Récepteur. كيف العادة نتمنى تكونوا في أحسن حال، أحسن الأحوال. Planète Récepteur، بيع أجهزة الإلكترونية من تلفازات، les récepteurs، les TV box، تجديد الاشتراكات. فاللي بغى شي حاجة مرحبا. وكذلك كنتوفروا على كاميرات وتركيب ديال الكاميرات و les multi-switch وداكشي ديال العمارات. فاللي بغى شي حاجة مرحبا يتواصل معنا في الرقم اللي كيبان حداكم حاليا، اللي هو عفوا 06 35 48 87 76. بالنسبة للفيديو ديال اليوم، هو غادي يكون على TV box ديال الكوبرا فولكانو. لقيتونا غنوجدوها لواحد client باش نسردوها له ان شاء الله، النواحي ديال مدينة الناظور ان شاء الله باذن الله. من هذا الفيديو كنشكرو على الثقة ديالو في Planète Récepteur، فقلنا نديرو فيديو لهاد ال box جديدة اللي في السوق المغربية اللي دخلت مؤخرا، كتمتاز بالاشتراكات اللي كتجي من عند الشركه. فبالنسبه لل box، فهي كتجي على هاد الواجهة هادي. هذا هو l'emballage ديالها اللي كيجي فيها، المسائل اللي كيجيو فيها، وهنا الواجهة ديالها اللي كتجي فيها على شكل ديال ال Android TV او Google TV. هذه كيجي فيها نسخه ديال ال thème ديال Google TV. بالنسبة لهاد الواجهة هذه، فهذه ما كتعنيش بان ال box راها officielle. فال box فهي ماشي officielle، فقط الواجهة اللي هي على شكل ال officielle، بما انها كتعطي واحد السلاسة وسهولة الاستخدام، فبداو كيديروها حتى في les box العاديين. صراحة box زوينه، خدمنا بها، box خفيفة ولكن ماشي officielle. بالنسبة لهاد ال box، فهي كيجي فيها جوج في ال RAM على 16 في stockage، وكيجي فيها تطبيقات ديال الشركه. بالنسبة لل box، فهي كتجي على هاد الشكيله هادي كيف ما تتشوفوا هنا، المنفذ ديال carte mémoire ومنفذ ديال port USB، وهنا منفذ port HDMI، منفذ ديال AV، port RJ 45، ومدخل ديال الشاحن او ال chargeur. هنا منافذ التهويه. فبالنسبه لهاد ال box، فهي كتجي على هاد الشكل هادي، صغيرة الحجم. بالنسبة لل télécommande ديالها، فهو كيجي على هاد الشكله هادي، كتجي فيه التطبيق ديال My TV اخر نسخه. فهي كتجي فيه تطبيق My TV اخر نسخه. télécommande كتجي على هاد الشكله هادي. بالنسبة لل chargeur، فتا هو كيجي على هاد الشكله هادي، هو ال chargeur اللي كيجي معاه. بالنسبة لل câble HDMI، فهو كيجي على هاد الشكله هادي، الكابل ديال HDMI ديالو. فبالنسبه للاشتراكات ديالو، فكيجيو معاه بيتون و كوبرا TV، كوبرا Sport. المهم كيجيو معاه ربعة ديال التطبيقات و بيتون، كيجيو معاه شي ربعة ديال التطبيقات اللي كيجيو معاه. بالنسبة للاخوان، التطبيقات اللي كيجيو في هاد الاجهزه، فهنا ما عندنا بهم حتى شي علاقه، ما عندنا بهم لا دعم لا متابعه، باش تكون الامور واضحة للجميع، ما يكذب عليكم حتى شي واحد. حنا فقط في Planète Récepteur كنديرو مجهود، في حاله ما وقع شي اشكال ولا وقعت شي حاجه، كنديرو مجهود، كنشوفو الا كاين شي نقدروا نديرو بعض التدخلات من عند صحاب ال box، فكيتجاوبوا معنا الحمد لله، وكنفيدو الزبائن ديالنا بالاشكال اللي كاين وامتى غيتصلاح وامتى هذا وامتى هذا، كنقدروا نفيدو الاخوان الزبائن ديالنا. اما بالنسبة للقضية ديال القطيع والمشاكل ديال القطيع وداكشي، فحنا ما عندنا بهم حتى شي علاقه. حنا ديما كنصحوا الاخوان، اللي بغى شي حاجة ياخد الاشتراك اللي هو كيكون بوحديتو، يعني privé، وكتكون الامور فيها متابعه وفيها بزاف ديال المزايا على les codes اللي كيكونوا ديال الشركه. ولكن كل واحد شنو تيبغي. المهم ال box تيجي بالاشتراكات ديالو. هذه فقط قوس فتحناه باش ننبهوا الاخوان ديالنا يعرفوا شنو كاين. هادشي اللي كاين الاخوان من ناحية هاد القضية هادي. فال box كيجي على هاد الشكله، كاب ديال HDMI فهو على هاد الشكله، télécommande فهو على هاد الشكله ايضا، وال chargeur على هاد الشكله هادي. كيجي مع واحد الكتيب اللي ما كيقرا حتى واحد، فيه خصائص الاستعمال وداك الشيء. فاللي بغى ال box فهو متوفر عندنا. مرحبا بكم جميعا في store planetreceptor.com. الرقم الهاتف غنخليه لكم في الفيديو. التوصيل متوفر جميع المدن، داخل طنجة وخارج مدينة طنجة. داخل طنجة 25 درهم، خارج مدينة طنجة 35 درهم. ما يجيش شي واحد يقول لي راه التوصيل غالي ولا شي حاجة، فاحنا ما عندنا حتى شي علاقة بالتوصيل ولا بالاثمنه اللي كيداروا. الشركات اللي كنخدموا معاهم هما اللي دايرين هاد الاثمنه هادي. حنا بالعكس درنا مجهود باش نقصوا لكم الثمن خارج مدينة طنجه ل 35 درهم، اللي هو في العموم 50 درهم دايرينها، اغلب الناس دايرين 50 درهم، حنا فقط دايرين 35 درهم. ونتمنى تكونوا على احسن حال في الفيديو القادم ان شاء الله. وكاينين فيديوهات ان شاء الله جداد على وديت les box جداد ان شاء الله باذن الله. واللي بغى شي حاجة مرحبا بكم، تواصلوا معنا. تحياتي لكم جميعا.